السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو اليوم هنشتغل فيه آيس كاب من خيوط شركة إليز التركية. مواصفات الخيط 100% أكريليك. بيقترح عليا مقاس إبرة من 4 ل6 مليمتر. الشلة 100 جرام، يعني حوالي 210 متر. خامات الفيديو برعاية جروب ناهد حمدي كروشيه ماركت. هحط لكم لينك الجروب في صندوق الوصف. يتم العمل في الايس كاب من الاسفل، اي من منطقة الجبين، لذلك يتطلب اخذ قياس محيط دوران الرأس. قياس دوران الرأس في فيديو اليوم هو 56 سنتي. هستخدم مقاس ابرة 3.5 مليمتر، اقل من سمك الخيط حوالي 1.5 درجة. عقدة بداية، وهبدأ أشتغل مجموعة من السلاسل بطول 56 سنتي. بما إن محيط دوران الرأس في الآيس كاب هو 56 سنتي، هطرح منهم 2 سنتي واللي بعتبرهم مطة الخيط. إذا هشتغل السلسلة بطول 54 سنتي، وال2 سنتي المتبقيين بعتبرهم مطة الخيط. غرزة الآيس كاب تتطلب إن عدد الغرز يكون عدد زوجي. مجموع الغرز اللي اشتغلتها 109 غرزة، إذن أنا محتاجة إني أزود غرزة. الغرزة 110 هكونها من خلال غرزة المنزلقة زي ما حضراتكم شايفين. بقلب السلسلة وابدأ أوصل للغرزة الأولى من الدايرة بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. بدخل في الغرزة الأولى في الحلقة الخلفية منها واشتغل منزلقة. هرتفع سلسلتين، ودي أول غرزة من 110. إذن غرزتين الارتفاع هعتبرهم غرزة. في نفس الغرزة اللي قفلت بيها بمنزلقة هشتغل غرزة عمود بلفة، ودي كده تعتبر تاني غرزة، وهعلمها بالماركر لاني هقفل فيها بمنزلقة في كل دور. وطبعا غرزة المنزلقة هتكون هي بمثابة حرف في لسلسلتين الغرزة الأولى. بنفس الطريقة على باقي الغرز هشتغل غرز عمود بلفة في الحلقة الخلفية. ووصلت للغرزة الأخيرة هشتغل فيها عمود بلفة في الحلقة الخلفية. هيقابلني الغرزة الأولى وهما سلسلتين الارتفاع. بشيل الماركر واقفل بمنزلقة تحت حرف الفي وارتفع سلسلتين. لو ملاحظين ان غرزة المنزلقة كونت لي حرف في لسلسلتين الارتفاع واللي اعتبرتهم العمود الأول في الدور. هشتغل غرزة البليسيه وهي عبارة عن بريد أمامي وبريد خلفي. السلسلتين هعتبرهم بريد خلفي، إذن الغرزة اللي بعدها بريد أمامي. بلف الخيط على الإبرة، وفي نفس الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة ببدأ أشتغل الغرزة التانية.
وهي البريد الأمامي. هعلمها بالماركر لأني هقفل فيها بمنزلقة في كل دور. الغرزة اللي بعدها بريد خلفي، بيكون من الخلف. شرحت غرزة البليسيه في أكتر من فيديو على القناة. الغرزة اللي بعدها بريد أمامي، اللي بعدها خلفي، وهكذا بالتبادل. هنتهي من الدور وهرجع لكم تاني. آخر غرزة في الدور وهي البريد الأمامي، وهبدأ أقفل بمنزلقة وأكون حرف في للغرزة الأولى. بقفل بمنزلقة في الغرزة التانية وهي الغرزة اللي فيها العلامة، وارتفع سلسلتين، وهبدأ أكمل بنفس الطريقة. هشتغل بريد أمامي على غرزة البريد الأمامي وأحط الماركر، وبريد خلفي على غرزة البريد الخلفي بنفس الطريقة. هشتغل 4 أدوار من غرزة البليسيه، هنتهي منهم وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل 4 أدوار من غرزة البليسيه، ولكن مش هقفل بمنزلقة في آخر دور. بفصل الخيط واشده من على الإبرة وابدأ أكون حرف في الغرزة اللي فيها العلامة. سلاسل البداية في الآيس كاب سلاسل مشتركة. الحلقات الخلفية اشتغلت فيها منطقة الجبين، أما الحلقات الأمامية هشتغل فيها الجزء العلوي من الآيس كاب، والطريقة دي بتكون هي الأفضل من حيث الفينش ومن حيث تماسك الآيس كاب على الرأس. هبدأ أكون حرف في من خلال إبرة التنظيف وأقفل منطقة الجبين بشكل احترافي. الغرزة اللي فيها العلامة من بره لجوه تحت حرف الفي، ومن جوه لبره في منتصف حرف الفي بالشكل ده، ومن الداخل هبدأ أنظف الخيط. قلت لحضراتكم اني هسيب خيط البداية لان هو هيكون دليلي في اني اقدر احدد الغرزة الاولى من 110. بدخل بالابرة تحت الحلقة الامامية من الغرزة، وهاخد بقى خلاص الخيط تحت الشغل وارتفع سلسلتين، والسلسلتين هعتبرهم الغرزة الاولى. الحلقة اللي بعدها بدخل بالابرة واشتغل غرزة نص عمود، ودي كده تعتبر الغرزة التانية، وهعلمها بالماركر. لاني هقفل فيها بمنزلقة في كل دور. الغرزة اللي بعدها بدخل تحت الحلقة. الحلقات اللي بشتغل فيها تعتبر الحلقات الأمامية من سلاسل البداية. بدخل تحت الحلقة واشتغل غرزة نص عمود. هكمل لنهاية الدور وهرجع لكم تاني. وصلت لآخر غرزة هشتغل فيها غرزة نص عمود. هبدأ أنهي السطر ولكن مش هنهيه بمنزلقة. بشيل العلامة وادخل بالإبرة تحت حرف الفي من الخارج، وابدأ أسحب الحلقة بالشكل ده.
لو حضراتكم ملاحظين كونت حرف ال V للغرزة الأولى، والمفترض إنها سلسلتين الارتفاع زي ما حضراتكم شايفين. هبدأ أغير اللون، بسحب الخيط من الحلقة وأشد اللون الأول. هبدأ الجزء الثاني من غرزة الآيس كاب. هرتفع 3 سلاسل، وفي السلسلة الثالثة هحط العلامة، وهحاول على قد ما أقدر أمسك العلامة بالشكل الواضح قدام حضراتكم، والف الخيط على الإبرة وادخل من قبل العمود 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط على الإبرة وادخل 5 حلقات على الإبرة، بلف الخيط على الإبرة وادخل 7 حلقات على الإبرة، بلف الخيط وتجاهل غرزة، والمفترض دي الغرزة الأولى بتجاهلها واجي على الغرزة اللي بعدها مباشرة، ولكن هشتغلها فين؟ هشتغلها في الغرزة خلف الخلفية من غرزة النص عمود. دي غرزة النص عمود مش هشتغل فيها، خلفها في غرزة دي هشتغل فيها. بلف الخيط 9 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج من 2 8 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج من 8 واشتغل عليهم سلسلة. هكرر شرح الغرزة مع حضراتكم مرة تانية. بلف الخيط على الإبرة وادخل بالإبرة من جنب آخر عمود اشتغلته، واسحب الخيط 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط على الإبرة وادخل واخرج 5 حلقات على الإبرة، بلف الخيط وادخل واخرج 7 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واتجاهل غرزة واشتغل في الغرزة اللي بعدها مباشرة. هدخل تحت حرف ال V؟ لا، هشتغل فين؟ بلف الخيط واشتغل في الغرزة خلف الخلفية من غرزة النص عمود. معايا 9 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج من 2، بلف الخيط واخرج من 8 واقفل عليهم بسلسلة. ده بيكون شكل الغرزة. هكمل السطر وهرجع لكم تاني. ووصلت لآخر 3 غرز اهم، هوضحهم لحضراتكم. 1 2 3، وطبعا الغرزة دي هي الغرزة الأولى اللي اشتغلنا عليها أول عمود. هكمل بنفس الطريقة الغرزة، نركز مع بعض.
الغرزة الأخيرة هقفل السطر فيها ازاي؟ بمشي بنفس الخطوات لحد ما يكون معايا 7 حلقات على الإبرة، ولكن هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة. في الغرزة الأخيرة أنا مش هقفل عليها بسلسلة، هقفل بمنزلقة في الغرزة اللي بعد العلامة. الغرزة اللي فيها العلامة ما باجيش جنبها، بقفل بمنزلقة في الغرزة الأولى، يعني الغرزة اللي بعد العلامة. بدخل بالإبرة تحت حرف الفي، وارتفع بالخيط. الخطوات دي رجاء ما تتنسيش، واقفل المنزلقة. غرزة المنزلقة دي هي الغرزة 110. هرتفع سلسلتين، ودي أول غرزة في الدور التاني. حابة أوريكم الشكل الخارجي والفينش. بغير اللون وارتفع سلسلتين، وبعتبرهم الغرزة الأولى في الدور، وفي نفس الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة بشتغل الغرزة التانية تحت حرف الفي، أشتغل غرزة نص عمود، ودي تعتبر الغرزة التانية، وأعلمها بالماركر. بلف الخيط، نركز مع بعض. شايفين العمود اللي في النص ده؟ بدخل بالإبرة يمينه مباشرة واشتغل غرزة النص عمود، وشماله مباشرة في الفراغ بشتغل غرزة نص عمود. تاني، العمود اهو، بدخل بالإبرة في الفراغ على يمينه بشتغل غرزة النص عمود، وفي الفراغ اللي على شماله بشتغل غرزة النص عمود بالشكل ده. بنفس الطريقة هكمل لنهاية الدور وهرجع لكم تاني. آخر غرزة، وهنهي السطر بنفس طريقة نهاية السطر في السطر الأول اللي اشتغلته. بشيل العلامة وبدخل بالإبرة من الخارج تحت حرف الفي، واسحب الحلقة وابدأ أكون حرف في للغرزة الأولى، ومن خلال هذه الطريقة ببدأ أغير اللون عشان أشتغل الجزء التاني من الغرزة. الغرزة سهلة جدا، وبالتكرار تأكدي إنك هتحبيها. هرتفع 3 سلاسل، وفي السلسلة التالتة بحط العلامة. للماركر أهميتين: الأولى هو أداة بتسهل عليا إني أقدر أكون غرزة البف بشكل منمق واحترافي ومفرود. أما الأهمية التانية فهي تعتبر دليل بيحدد لي الغرزة الأولى اللي هقفل فيها بمنزلقة من كل سطر، واللي المفترض إنها الغرزة اللي بعدها مباشرة.
هشتغل بنفس الطريقة 3 أدوار من الغرزة وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل 3 سطور من غرزة الايس كاب، 1 2 3. هبدأ أشتغل الدور الرابع من غرزة الباف، ومن الدور الرابع هشتغل غرز تناقص. الدور الرابع هشتغل فيه عدد 10 غرز تناقص، ليكون إجمالي عدد غرز الدور الرابع 100 غرزة. هرتفع 3 سلاسل وبنفس الخطوات هنفذها. هحط الماركر في السلسلة الثالثة، غرز التناقص هي تجاهل السلسلة اللي بشتغلها بعد غرزة الباف مباشرة. هنشوف مع بعض. هشتغل غرزة باف، غرزة التناقص هي الغرزة اللي المفروض أقفلها، لا مش هقفل عليها، دي هتجاهلها مش هنفذها واشتغل غرزة الباف اللي بعدها مباشرة، ودي بتكون أول غرزة تناقص. ودي تاني غرزة تناقص. إذا غرز التناقص هي تجاهل الغرزة اللي بعد غرزة الباف مباشرة. هتجاهل 10 غرز ليكون إجمالي عدد غرز الدور الرابع 100 غرزة. تقدري توزعي غرز التناقص على الآيس كاب، ويفضل في جوانب الآيس كاب اليمين والشمال. هستمر بالشغل وهنتهي من الدور الرابع وهرجع لكم تاني. انتهيت من الدور الرابع واشتغلت سطر النص عمود البيز الخاص بالدور الخامس. هبدأ دلوقتي الدور الخامس من غرزة الباف، واللي من خلاله بشتغل غرز التناقص. الدور الخامس عدد غرز التناقص أيضا 10، ليكون إجمالي عدد الغرز في الدور الخامس 90 غرزة، بنفس الطريقة اللي تم تنفيذها في الدور السابق. هنتهي من عمل الدور الخامس وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل الدور الخامس واشتغلت سطر غرز النص عمود البيز الخاص بالدور السادس زي ما انتوا شايفين. هبدأ دلوقتي الدور السادس، هرتفع 3 سلاسل. عدد غرز التناقص أيضا 10، ليكون إجمالي عدد غرز الدور السادس 80 غرزة. هنتهي من الدور السادس وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل الدور السادس، وزي ما حضراتكم ملاحظين غرز التناقص أثرت طبعا في الشكل وأصبح ملحوظ،
وصلت في الطول ل 18 سنتي، والمفترض اني اوصل من 20 ل 22 سنتي للمرحلة العمرية للايس كاب. هبدأ دلوقتي الدور السابع، هيتم ايضا فيه تناقص، ولكن هيكون عدد غرز التناقص 20 غرزة، ليكون اجمالي عدد غرز الدور السابع 60 غرزة. إذن سطر النص عمود بيكون ثبات في الغرز، أما سطر غرزة البف هو اللي بيتم فيه غرز التناقص. هنتهي من عمل الدور السابع وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل الدور السابع، 1 2 3 4 5 6 7. وصلنا ل20 سنتي. هبدأ أشتغل الدور الثامن. عدد غرز التناقص في الدور الثامن 20، ليكون إجمالي عدد غرز الدور الثامن 40 غرزة. هنتهي من عمل الدور الثامن وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل الدور الثامن، 8 أدوار من غرزة البف. غرزة البف توقفت. هبدأ أنهي السطر الخاص بالدور الثامن من غرزة البف، هنهيه بنفس الطريقة، الغرزة اللي بعد العلامة، وهقفل فيها بمنزلقة. وهغير اللون، ولكن مش هشتغل السطر الخاص بالنص عمود. هغير الغرزة، هرتفع سلسلتين، وفي نفس الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة هشتغل غرزة عمود بلفة. هنتهي من الدور كله بغرز عمود بلفة، واللي مفترض معايا 40 عمود، وهرجع لكم تاني. وصلت لنهاية الدور. هتجاهل سلسلتين واللي اعتبرتهم أول غرزة، وفي أول غرزة عمود تحت حرف الفي هنهي السطر بمنزلقة، وارتفع سلسلتين، وهبدأ أفصل الخيط الجنجان، وهكمل أعلى الآيس كاب باللون السادة. السطر التالي غرزتين الارتفاع هعتبرهم بريد خلفي، إذا الغرزة اللي بعدها هشتغل بريد أمامي، واللي بعدها بريد خلفي، واللي بعدها بريد أمامي، وهستمر بالطريقة دي بالتبادل بين غرز البريد الخلفي والبريد الأمامي على 40 غرزة. هنتهي من الدور وهرجع لكم تاني. ووصلت لنهاية الدور. هيقابلني سلسلتين الارتفاع بتجاهلهم، وبقفل بمنزلقة في أول غرزة بريد أمامي واشتغل سلسلتين. في الدور ده هيتم تناقص في غرز البريد الأمامي، وهتجاهل غرز البريد الخلفي. هنشوف مع بعض. بدخل في غرزة البريد الأمامي، معايا 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج من 2، بلف الخيط واتجاهل غرزة البريد الخلفي، واكمل التناقص في غرزة البريد الأمامي، 4 حلقات على الإبرة، بخرج من 2،
3 حلقات على الإبرة، بخرج من ال3 بغرزة واحدة، وبعلم الغرزة الأولى. هكرر مع حضراتكم واحدة تانية، بلف الخيط على الإبرة، طبعا بتجاهل البريد الخلفي، وفي أول بريد أمامي 3 حلقات، أخرج من 2، بتجاهل البريد الخلفي، بلف الخيط على الإبرة، في البريد الأمامي بلف الخيط، أخرج من 2، أخرج من ال3. إذا في الدور ده بيكون فيه تناقص في غرز البريد الأمامي، وبنتجاهل غرز البريد الخلفي، ليكون إجمالي عدد غرز الدور الأخير للآيس كاب 10 غرز. هنتهي من الدور وهرجع لكم تاني. وصلت لنهاية الدور، آخر غرزتين بريد أمامي هيتم فيهم التناقص، وهقفل بمنزلقة في أول غرزة تناقص واللي حطيت فيها الماركر، واشتغل عليهم سلسلة، وابدأ أفصل الخيط، ولكن هسيب منه للثبات، واشده من على الإبرة، وابدأ أضم أعلى الآيس كاب من خلال عملية التدكيك، وده شكل الآيس كاب والغرزة من الأعلى. وده بيكون شكل الآيس كاب من أعلى بعد ما تمت عملية التدكيك، الغرزة حلوة جدا. طبعا أنا ما فصلتش الخيط لأني هستخدمه في تركيب كورة البونبون. تم إضافة كورة البونبون وشرحتها في أكتر من فيديو على القناة، هسيب لكم الروابط في صندوق الوصف. من أسهل وأجمل المشاريع الشتوي اللي تقدري تنفذيها، من أسهل الغرز، غرزة غنية جدا وشيك، بتوظفي الألوان على حسب الذوق. أنا هنا في الموديل اخترت الألوان أكثر حيوية كنوع من التغيير وإضافة الأفكار. الغرزة مناسبة للأولاد والبنات، سهلة في التنفيذ وما بتاخدش وقت إطلاقا. مقاسات مشروع الفيديو اللي تم العمل عليه: محيط دوران الرأس 56 سنتي، طول الآيس كاب من 21 ل 22 سنتي، وزن الآيس كاب 100 جرام. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك أي إشعار لأي فيديو جديد أنا بنفذه. حابة أشوف تطبيقاتكم على الجروب المرفق للقناة، هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. أكون سعيدة بقراءة تعليقاتكم أسفل الفيديو، واكتبي لي بتشاهديني من أي بلد. أشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.